من حايل إلى مفرق العش. سلام للحر الكريم النداوي راعي العلوم اللي مثل وابل الطش في صحصحنا عقب الدهر والبلاوي. لا ما قف ما بين شمر ما هو هش ما قف تفاخر بجميع العزاوي. يقول للهقوات لا تلبح تش أنا هنا وقت اللزز والنخاوي يوم ولد اللاش على اسمها خش تركي ظهور حل صعب الدعاوي. سلامتك.